مساء الخير الكبيدات، كدايرين؟ لبس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير على خير، صحتكم مزيانه، نتوما وليدات ديالكم، العائلات ديالكم. ايوا الكبيدات، هنا تا وجدت كل شيء وبديت وقلت علاش لا ما نشاركش مع خوتي العشيوه، عشائي عشائي. صافي الكبيدات، هنايا قطعت درت خويت ثلاثة الفلفلات هنايا وغسلتهم، حكيت هنايا واحد مطيشه كبيرة، وعندي هنا القزبر. صافي هنايا واحد البصله شلطتها هي وثلاثة، وحكيت ثلاثة الريوسه ديال الثوم بشرتهم. صافي الكبيدات، سلقت الروز تدخلوا الطياب بسماتي، ودرت معاه الكفتة، درت هنا مع الكفتة وخليت هذه غنديرها بوحدها في المقله لبنتي ميمي، هذه غنديرها بوحدها لبنتي، وغنعمر هذه بالروز هنا بالكفته. الكفتة هنا الكبيدات درت فيها، حكيت فيها هذه الكفتة ديال الغنمي، درت فيها القزبر ومعدنوس، ودرت فيها بصله صغيرة حكيتها، ودرت فيها الكمون والملحه والقزبر والتحميره وسكينجبير بزار داكشي راكم عارفين، تخلق شوية زيت العود. صافي الكبيدات وجمعتها. صافي هنا فاش حكيت البصيله بقى ليا منها هذا مع ديك حكاكه ماضيه قدروني في صبعي، بقى هذا غندلوحو في الانجره. ميمي تشوف اش كدير، يلا دوزي دوزي دوزي، علي لقيتيها ديري الازعاج بها. وصافي الكبيدات على بركة الله غنعمر هادو. اول شيء غندير الكبيدات، عندي هنايا القنجره غندير فيها الكبيدات الزيت، وغندير فيها البصله تشحر ليا هي والثومه، الرينكليط اللي موقفه بزز تمايا. غندير ليا هنا زويته زيت عادي، يعني ماشي شي حاجة ديال الزيت، درت زويته غير شوية. دابا غندير البصله والثومه يتشحروا، بسم الله. صافي الكبيدات بينهم ما تشحرات ليا، غتشحر ليا الثومه والبصله، عاد غندير عليهم هاد المطيشه اللي محكوكه هنا كبيرة، وغنزيد صوص طماطم تا هو نسيتو. صافي الكبيدات غندوز نعمر دابا هادو، داكشي عشوائي غنعمر بيدي. الروز راه داخل الطياب، اما الكفتة ما شحرتها ما والو، لان الكفتة دغيا كطيب. داكشي عشوائي. شوفوا انا دي منين هرستها. ايوا الكبيدات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع شي صهد؟ حنا راه تنطيبو الروز، راه نقولوا طيب، الكفتة دغيا غطيب. وراه غيشيط ليا واقيلا الروز، انا رشات ليا الروز بوحدو مسلوق، العيش ابيض. شاط ليا نخليه لبنتي، بنتي كيعجبها هكاك الكفتة بلا صوص، وديرها فوق العيش تاكلها مع الزبادي. صافي الكبيدات هذا بان ليا غادي ندير شي مطيشه ونعمر به شي مطيشه. الفلفله غنديرها ثلاثة، باقا عندي وحده ولكن ما نديرهاش. صافي تنعمر ليا غير سميتو، نعمر ليا باش مطيشه. التليفون راه يشطح. صافي الكبيدات هنايا تشحرات ليا البصله والثومه، غنزيد عليها la sauce دابا، نزيد عليها الطماطم والقزبر. غندير على دابا شوية ديال العطريه، داكشي عيني ميزاني، ما غنكثرش. درت هنايا غندير الكركم وغندير الزنجبير البزار الفلفل الاسود. ندير بابريكا وغندير شوية ديال الكمون. ماشي بزاف، غير شوية، قبيصه قبيصه قبيصه. صافي غنخليها تقلى لي هاد المطيشه حتى هي طيح شوية. غندير لها نقيطه ديال الماء. باش ما تلصقش ليا. صافي الكبيدات غنخليها تقلى، وغادي نمشي نحفر واحد المطيشه باش نحشيها بالروز والكفته داك اللي بقى ليا. وهانتوما الكبيدات المطيشه معايا طايبه من عند الله، مهريه مسكينه. شوفوا كي ولات تهرات. صافي طاب. عرفتي ما نعاودش لكم، عرفتي البنه فيه انا من الزينات الطعم، ما شهيتكم يا البنات، حقكم في الجنة. ايوا الكبيدات انا معتماليه التصوير عندي ولا معوق. هي راه لاصوص حمراء، الفلفلات راه وحده صفراء وحده ليمونيه، ولاو بجوج يبانو حتى من الخضرة مسكينه ولا تبان لكم صفراء. ايوا الكبيدات انا طيبت العشاء، غير ديك المطيشه كيحسب ليا كون درت ديك الفلفله علاش خليتها، غتعدي فلفله صفراء كان عليا نديرها. ديك المطيشه البنات تفرقعات، شتيها الروز ديالها فين، عرفتي مع الكفتة جاتو غزاله، عرفتي الطعم لا يهمكم الشكل يا بنات، داكشي عشوائي حطيت، داكشي عشوائي حطيته. ايوا قبلوا على التصوير هذا التليفون ما عرفتش مال هاد الشيء، كل مرة طالع ليا لون في شكل. المهم كبيدات قبلوا على التصوير راه كيبان لكم في شكل، اما الطعم يا البنات ما نعاودش لكم، حطيت لكم داكشي عشوائي ما تديوش على المظهر، اما الطعم يا سلام يا البنات. ايوا حقكم في الجنة الكبيدات اللي شهينا تسمح لينا. يلا الكبيدات تساوناش من ال like، الله يسهل عليكم. ايوا شاركت معكم هذا الروتين البسيط. ايوا صافي الكبيدات.